الإدراك. اللعبة كلها في الإدراك. عشان تقدر تدرك لازم تستخدم الأداة المناسبة. انت بس بتقدر تدرك بالخمس حواس بس. هل يا ترى اللي موجود في العالم فقط 5 أشياء اللي انت بتقدر تدركها؟ يعني مثلا خليني أسأل سؤال ممكن يكون سؤال فلسفي شوية. ايه هو عكس الوجود؟ ممكن ردك يكون العدم. طب ممكن تعرف لي ايه هو العدم؟ على ما اعتقد هتقول لي عكس الوجود. لا، انا ما اقصدش العكس، انا عايزك توصف لي ايه هو العدم. عقلك ممكن يوديك كده لإجابة، يعني مثلا كل ما لا تدركه العين ولا يدركه العقل. يعني هل معنى كده ان عدم الإدراك معناه عدم الوجودية؟ لو الإجابة يبقى ما اعتقدش ان انت هتصدقني. لو الإجابة لا، يبقى اكيد هتفهمني. في واحد اكيد انتوا تعرفوه فتح البوابة لمجرد انه فكر، وكمان اتجرأ واعلن عن حاجة المفروض ما كانش اصلا يفكر فيها. كنت عارف انها مجازفة. كنت عارف انها مجازفة اني اسكن انسان بيفكر كتير وبيتأمل اكتر، لان اكيد هيسبب لي المتاعب. طبعا ممكن حد يعتقد بقى اني جن او شيطان بتلبس البشر والكلام ده كله، بس الحقيقة لا. انا كيان. ايوه انا كيان. ده اللي اعرفه عني. ما اكدبش عليكم، انا حلمي اني اعرف عن نفسي، عن اصولي، عن نوعي او حتى تصنيفي. لكن كل اللي اعرفه ان انا كيان. احيانا بحس بملل من كتر الطيران في الفضاء، كتير جدا عشان اكسره بضطر ان انا اسكن في اجسامكم، احس بمشاعركم، بألمكم، بأفراحكم، أحلامكم. وكل واحد بسكن في جسده بحس إني في عالم مختلف، عالم مختلف كل الاختلاف عن الفضاء المظلم. أحيانا بكون في عالم ظلامه أكتر سوادا من ظلام الفضاء، وأحيانا بيكون عالم مشرق كله نور. كل عالم بيختلف من شخص الآخر على حسب الإنسان ده إيه. سمعتوا عني قبل كده؟ أكيد في يوم هتسمعوا كتير عن الطواف.